مرحبا يا جماعة. الحمد لله على السلامة. مرحبا بابا، كيف؟ مرحبا. أهلين سراج. مرت عمي مرحبا، كيفك؟ الحمد لله على سلامتك سافيتري. سافيتري، خبرينا كيف كانت زيارتك؟ خلصتي كل المراسم؟ ايه. كان البيت بشع بلاكي، عن جد افتقدنا لكم كتير. طمني هلأ، كيف صارت صحة دورغا؟ بصراحة صحتها لسه ما تحسنت على الآخر، بس هي تحسنت شوي عن قبل. سافيتري، انت رجعتي هلأ من السفر وأكيد تعبانة. عم مادهاف، جهز السفرة، بدنا نحتفل برجعة سافيتري. لا أمينكا شكرا، بدي أشوف دورغا قبل، بدي أعطيها الحلو اللي جبت لها إياه. كيف حاسة حالك هلأ حبيبتي؟ أمي، أنا أكيد رح أتحسن لأنك هلأ صرتي موجودة معي. بتعرفي دورغا، ماما كل الوقت كانت قلقانة عليكي. ماما شوفي دورغا كتير منيحة. يلا خدي كلي هي. اطمني بنتي، كل شي رح يصير أحسن بإذن الله، أنت لا تقلقي. صحيح، وين سارفاتي؟ ما شفتها لهلا. ايه صحيح، وين راحت سارفاتي؟ من شوي اجت وجابت لي عصير وقالت إنه عندها مشوار، وأنا سألتها وين رايحة بس ما خبرتني. الوقت متأخر، وين راحت لحالها؟ سراج ابني، اتصل فيها لنشوف. سافيتري، شلون كانت سفرتك؟ منيحة كتير مرت عمي. مينكا، بما إنه سافيتري رجعت على البيت، سلميها المفاتيح اللي معك مشان ترجع تستلم الأمور.